صباح الخير. حبيبي، شلون اخبارك؟ جايك يا وين ما شايفك؟ شلونك؟ شلون اخبارك؟ شلون صحتك؟ زينين؟ الله يسلمك. قول، اسال وانا اجاوب انت لك. وين الناس هنا جاي نشوفك مدينة الصدر، انت مو الفنان ابو سكينة؟ لا تقول لي غني لي ولا تقول لي لا لا، كذا. مو تغني لي، غني لي. جاي اعطيك نشوف واقع مدينة اعطيك الصدر. مختصر مفيد. اي. يعني راح احكي لك بدال الناس. اي. الناس عندها عتب على السادة، يعني السادة انت من تلبس عمامه رسول الله، والله انا احكي لك على لسانهم، يعني انا جدي رسول الله ولابس العمامة ويا الحرامية، ما يصير هذا. وهذا يمكن انا يمكن اسوي ساعة يمكن يقتلوني، بس حتى اوصل لك فكرة، يعني انت لابس عمامه رسول الله ومشيت وين النشاله؟ روح انت روح بالدين روح، بس انت مو لابس عمامه رسول. هسه الناس هاي تجوع، لا مستشفيات، لا طرقاعه، لا ماي. والله العظيم انا اليوم جاي اشرب مي من صونده خيس، والله شاهد. كوليرا موجودة تشربون من اقول صونده؟ لك خيس. واني اشكرك. شكرا لك، شكرا حبيبي. لك. شلون شمه؟ شلون صحتك؟ الله يخليك.